كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. عيلة انس، لا شو كانت؟ انت كيف كانت كيفكم يا جماعة؟ هاي ال intro يا جماعة. شو كانت؟ خلص خلص خليك على جنب. مرحبا يا جماعة، أنا وغي اجينا intro. يا جماعة اليوم أنا في دبي عند غيث مروان. هلا والله. استقبلني في بيته الجميل. نسيت أعزمك على شيء. ما شاء الله طرزان. يلا. انت بدك تشربي شيء؟ لا. اجيب لك؟ لا امور تمام، لا عادي، خلص بشرب الماء البسيطة. حسيت حالي كثير قليل ذوق. لا كثير مو شوي. لا لا خلص خلص عادي. بربكان. تستاهل. بطل في طاقة انط. هلا تفضل. قبل ما نبلش بدي اسألك عن شغلة، شو سر الشموع اللي ببيتك؟ صح؟ كل زاوية بلاقي شمعة مضوية. انا من النوع اللي كثير بحب الشمع، حتى في شمعات انا لسه ما ضويتهم صراحة، يعني شوفي هون اول ما تمدي ايدك بتلاقي شمعة. عندك شمعة زهري، عندك شمعة هون ابيض، عندك شمعة شو اسمه؟ اوه هذا حلو. yes هاي فانيلا اطيب شيء. في شمعات هون مضويين يعني شوف كل بالبيت. لا مش اعطيك اياها. جد شكرا ما احلى. التحدي تبعنا كالاتي، حبيت انا اعرف وين صحبتي انا وغيث، يعني اخوتنا وصحبتنا وين موجودة، انا بدي اعرف شو صحبتنا. ايش في؟ عم بدور عليها صحبتنا. لا هي ضايعة هي. هي راحت هناك مشوار بعيد رايحة. قلت ما بدي هيك نسأل بعض وتحدي بالآخر وإنه تعمل فيه إشي أو كذا، نعملها بطريقة هيك شوي fun وإشي بخص الأكل. اللي رح نعمله رح أسألك سؤال، إذا جاوبت عليه غلط رح تحط 2 مارشميلو بتمك. أنا بكره المارشميلو. والله والله؟ لا مشوي ولا طبيعي. هاي المعلومة برضه ما كنت بعرفها عنه. انبسطت زيادة، تحدي نار الحين. لا تقولي انت بتحب المارشميلو. يعني ما بحبه بس ما بكرهه عادي. هلا كل واحد حيسأل اسئلة، كل واحد حيسأل سؤال وانت نفس الشيء رح تسألني، وإذا أنا جاوبت غلط رح أحط مارشميلو بتمي عبال ما تمنا هالقد يصير. أنا ما راح أحط ولا مارشميلو لأن أنا واثق من حالي. إنك بتعرف منيح؟ بعرف أشياء. okay تمام. مين يبدأ أول؟ حجر ورق مقص، حجر ورق مقص. طبعا ماشي. سؤال. اسألني. ايوه صحن خشب وقصص. هذا عندي؟ الصراحة هذا صح ما شاء الله. زي ما انتم شايفين اسألني. okay رغدة، بما انه انا حبدا فحسألك اول سؤال، حشوف مدى معرفتك فيني، تمام؟ okay. اول سؤال، جاهزة حبتين مارشميلو هذاك اليوم؟ كم متابع عندي على اليوتيوب؟ لا هذا اسهل سؤال الواحد ممكن، يعني المفروض انت تعرفيه مشان تحتفلي. بس أنا يعني انا قربت على رقم، فلازم انت المفروض هلا تكوني اصلا جاي تحتفلي فيني. بس انت ليه صحبتك دائما ال social media يا غيث؟ انا كان قصدي تسالني اشياء personal عنك، تشوف صحبتنا الحقيقية مش social media. جاوبي. okay ما اقنعتها. I think قربت تصير 3 مليون. صح؟ شو عرفك؟ عن جد؟ والله؟ كلي كلي قربت تصير 4 مليون. والله؟ 3.5 شغله كلي كلي. حلو. ممتاز ممتاز صحبه. تفضل يلا مبروك. طب انا كيف بدي اسالك يا الله؟ مشكلتك بدك تاكل تسال. وحده ولا تنتين نحط؟ تنتين، انت قلتي انا ما قلت شيء، هي اللي قالت. تم هالقد تنتين خلص الفيديو. اول مرة تجيني. I am under the water. اكتب ترجمة انا مش فاهم. متى أول مرة التقينا؟ أي تاريخ؟ أنت ما بتعرف التاريخ، وين؟ بمطعم بدبي بمزة هاوس. متى؟ من شي 3 شهور. أنت عم تسأل ومالك عارفة؟ عم تسألي؟ يعني ساعة عم بحكي لأسامة مش عارف متى أول مرة التقينا. شوفي قبل كم يوم قلتي لي امتى التقينا؟ قلت لك مزة هاوس، تتذكري أول مرة؟ بس قبلها لا قبلها لا ما التقينا. ايش كنا عم نعمل قبله؟ احنا كنا عم نعمل شيء قبل ال social media. بحس انه انا لازم اكل مجرومه، استنى بس اذا جاوبت صح ما حدا انا ما باكل. السؤال اللي بعده، okay بما انك انت رفيقتي المفروض انت تعرفي اقل شيء واللي هو يعني ابسط شيء المفروض يكون، اللي هو مثلا اسخف شيء، يعني لازم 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 تعرف، يعني اسخف شيء. خلصنا على جوا. انت عيد ميلادي. طيب امتى عيد ميلادي؟ عيد ميلادك قبل كم فترة، وانا كنت عارف انه حيصير الفيديو في عيد ميلادك 29/10. شيكت عليه عرفت؟ 4/12. غلط كلي. يعني لا بمزح. والله غلط، تفضلي. يعني 6 4 12. الثاني شو؟ 6 12. لا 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 انا صح. شو؟ 6 12. غلط كمان. لا انطر شو مو بالفتكون. خلص 12. والله لا بدك تاكلي. لا ما دخل الايام. والله بدك تاكلي، والله غش. والله هذا اسمه غش، كلي حبة. طب حكيت لك 4. حكيت 6. طب ما انت احنا كنا نتناقش قلت لي بدي اعمل عيد ميلادي ب 4 12. انا شوفي ذكي، انا درست الموضوع قبل ما شو اسمه عشان لو سالتيني بتعرفي. اسمع حب انه جد ما عم بوصل. مش حيوصل. مارشميلو. انا يوم من الايام مثلت. انت يوم من الايام اكلتي؟ مثلت. ايش كان اسم المسلسل اللي مثلت فيه؟ انت مثلت المسلسل؟ استنى استنى، okay okay okay، يا رب اتذكره، والله مستحيل اتذكره، ليش اتذكره؟ اعطيني اختيار. انت مثلت فيه انت ووسام واحمد. عرفت عرفت عرفت. يا شو؟ نوباني شو؟ نوباني شو؟ عملنا اشي جديد اسمه ولاد خالتي مع يزن نوباني. ولاد خالتي تبع نوباني شو؟ لا تفضل. ولاد خالتي بس انت والله كنت عارفه. وسام. انت وسام قطب. كان وسام وولاد خالتك كلهم. لا كان بس احمد. مين احمد؟ احمد شايب. طب لا تحكي ريحة تمك مارشميلو. كانت فكرة كثير سيئة، فكرة هاي الفكرة. يلا دور. ايوه. طيب بما انه بقدر احكي، okay so بما انك انت مقدمة، شو اطيب اكلة عندي؟ اي حدا من الشارع بيحكي لي هلا، اي حدا يجيب لي اي حدا من الشارع. شو هي؟ انا قلت حدا من الشارع، عيب عليك. اسامة بيسأله شو هي؟ يعني اذا اسامة عم بيسألك انا كيف بعرف؟ حكي على اساس اني والله اساليه قبل ما اجاوب، guys قبل ما انا اجاوب، اي حدا بيتابعني اكتبوا شو الاكل اللي انا بحبه. ورق عنب، غلط. كيلي ملوخية. انا ملوخية. انت ملوخية؟ لا انت بتحبي ملوخية. انا top 1 ملوخية. انت ملوخية؟ انت ملوخية؟ انت ملوخية. انت مسبة صارت ملوخية يا عبد الله. تفضل. بعدين اسالك اياها بعدين اكلها. no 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 كلي. مين اكثر؟ مين اكثر شخصين انا صح بمسحهم باللي حوالي بحياتي؟ نويل، فرح. والله فرحة استهبل. بما انك انت جيتي على بيتي، تمام؟ لا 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 تسألني، عايز رح تحكي. بما انك انت جيتي على بيتي، انا رسمت رسمة على الحيط فيها شباب، مين هم؟ والله وصورت story عندي وحطيت صورتك مع الشباب، مين هن الشباب؟ والله عديتهم بس نسيت اني احفظ مين هم. كمل تحدي ما بصير. والله ما في محارم، عندي محارم ما في. يلا انا حراجع. وسام عمر. اسامة عمر، مين اصحابي؟ عمور. عمور، كريم، ناصح ابو نظارات مشورب، عيب عليك تقول عن ناصح. مين؟ زوج سارة. شو اسمه؟ زياد. زياد، باقي اثنين. وانت؟ وانا صح، باقي واحد. واحد؟ باقي واحد. شو هاي؟ شو اسمه هاي؟ هاي هاي شو اسمه؟ ايد مين؟ تعذبت. اصحابه طلعوا شو اسمه اثنين بس. انا خليت عندي الشلة كلها. يا حرام مش عارفه تخسرني، حتراجع. يلا تفضل الموضوع. مين عمل التحدي؟ انت اللي عملت التحدي مش انا. انا كثير مبسوط بالتحدي بس حدلعي نفسي من المارشميلو. جماعة للأسف الشديد ما تحملت، صارت في شوية استفراغات، يعني طعمه ببلش هيك يصير مقرف في التم، زي كأنك عم تاكل تشرب حليب. خلص فهمنا فهمنا، تمك كبير. لا شو هاي؟ loser. مبدئيا round 1 انا خسرته لانه طلعت كل المارشميلو اللي بتمي. اكيد. طيب بس ارجع. كثير هيك طعمه غريب صح؟ هلا ال round الثاني، ال round الثاني رح تمسك ثلاث مارشميلوهات. عفوا؟ انا رح امشي ثلاث شو؟ ثلاث مارشميلوهات. ثلاث مارشميلوهات؟ okay. وكل واحد منا رح يزت، اكثر حدا او اللي بتجيب الثلاثة او بتجيب اكثر شيء بيننا رح يربح هذا ال round. طب انا انت عارفه انه انا عامل هال challenge واللي هو رامي مارشميلو من الطابق التاسع واجت بتم بدون ما امسك بيدي، حاضر يوتيوب؟ الطابق التاسع رميتها والله. والله جد والله. تضحك على لا والله ما بضحك، والله ضليت احاول فيها 3 ساعات وانا تحت انا ارمي مارشميلو عشان جبت امي. فيك تحطي part منه اذا بدك بيطلع حلو. okay حط هشام اذا بتحب، اذا ما بتحب مش ضروري عادي. يلا again اخر مرة. اوبا اوبا. okay مين حيرمي؟ يلا انت مرة انا مرة او مع بعض. يلا انا برمي. يلا 1 2 3. لا ما هاي الثانية. طبعا هاي الأولى أنا قلت بس أنت بدك تشيل وحدة. خلصت أنت الأولى ما دخلت. طبعا ما okay يلا. الله كبير. 1 2 3. تعادل يا جماعة، صار تعادل، فراح نعمل كمان وحدة اللي هي يمكن الأخيرة لأنه خلص صارت صعبة. يلا جاهز؟ يلا 1 2 3. وهيك خلص الفيديو تبعنا اليوم، أخذت اللي بدي إياه. شكرا يا جماعة. جاتك خسارة إجرين وإيدين. ثمانية مين ربا؟ 3 2 1. أنا ما بعرف أرميها من هون. من وراي. فترة مسافة قصيرة ما بعرف، لازم 7 طوابق عشان. يا الله. والله استغفر الله. ال round الثالث كالتالي، رح نحط مارشميلوهات بتمنا وهم رح يختاروا لنا اغنية نغنيها، واللي بيعجبهم اكثر هو اللي بيربح. جاهز؟ حافظ اغنيتي؟ شيء برتقالة مو برتقالة. صح، اغنيتي كلها ما فيها شيء على البرتقال. في شيء فاكهة بس. صح؟ خذ جزرة. جزرة. قريب برتقال جزرة. اغنية ابو نفس اللون. تحكي. لازم اكنسل هاي انا لازم اطلع من ال social media. انا لازم اخرب لكم. خلص مش ضروري نغني اغاني بعض صراحة، بحس انه عادي كل واحد يغني اللي بده اياه. okay. على 1 2 5 بس. 5؟ واه كثير. لا ما ما توزع علي. والله 5. يلا 5 4. انت كل احنا نقرر نقرر مين بيغني احلى. خليهم يغنوا بس فلوس عشان بس. اثنينكم خسرانين صراحة. البسبوس صار مخبوخ. شيء. مين احسن؟ مين طيب خلينا نقول تعادل. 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 okay مبدئيا غريب فاز، مستحيل تعمل احسن منه. يا جماعة مش عادل مش عادل، انا تومي كثير صغير. طيب يا جماعة وهيك بيكون خلص الفيديو. الف مبروك. الله يبارك فيكي، عبالك شي يوم تفوزي بتحدي، شي يوم بس الله هيك يفتح بوجهك تفوزي بتحدي. انا ما فزت بتحدي من قبل؟ no. قال no، قال مين اللي فاز بالجسمه؟ cut هشام cut، cut. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وصورنا برضه عند غيث فيديو، روح شوفوا شو عمل فيه برضه. غيث بنشوفك ان شاء الله بالسفرات الجاية ان شاء الله، او بتلاقوني نطيت على الاردن او بتنطوا انتوا على دبي مثلا ان شاء الله. ماشي يلا بدك شيء؟ يلا اشوفك ان شاء الله قريبا. يلا يا جماعة bye. يلا guys نشوفكم فيديو جديد، ما تنسوا تعملوا لنا subscribe وتضيفونا على القنوات الموجودة تحت. يلا يا جماعة take care، bye. على سوي حركتي. bye. So fall through with the light sticks. We open up when the light flicks. On sight, yellow cash rolls everything around me. Hunting for the bounty. Way that nigga drip on fountain.